Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today I'm going to recite daripada Suratun Naba Makkiyah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma tasalun anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun summa kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كان مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقون فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يملكون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه كتابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن ولا صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إن أنزلناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يده